ان احنا بنقول ان احنا لو عندنا charge density ده بيأثر لي على الالكتريك فيلد بتاعي، وعندنا def b equal 0 معناها ان انا عندي النت magnetic field دايما بزيرو، والكيرل E equal negative delta B by delta T معناها ان انا لو عندي varying magnetic field هيسبب لي variation للإلكتريك field، وعندي نفس الايكويشن بس للمagnetic field ان انا لو عندي varying electric field هيسبب لي variation في المagnetic field. وكنا عارفين ان احنا عندنا ال D اللي هي الالكتريك فيلد density تقريبا، انا بفتكر كانت ايه، الالكتريك flux density sorry equal الابسلون اللي هي الدايلكتريك permeability في الاي اللي هي الالكتريك فيلد density، وعندنا البي اللي هي المagnetic flux density هي الميو اللي هي البرمياتيفيتي في المagnetic field density. وكنا قلنا ان احنا عندنا الدايلكتريك permeability هي عبارة عن epsilon dash minus j epsilon double dash. عندنا بتبقى epsilon double dash دي لو احنا عندنا الميديم اللي احنا فيه لوسي، لو احنا عندنا الميديم lossless فاحنا عندنا اللي هي بتبقى الابسلون equal epsilon dash بس. ونفس الحكاية للميو، عندنا الميو equal ميو dash minus j ميو double dash. لو عندنا الميديم lossless فميو double dash بزيرو. واحنا غالبا معظم شغلنا بيبقى عندنا الميو داش ب1، يعني احنا ما بنبقاش في magnetic medium فعندنا الميو داش ب1. هنا بقى هنزود حته عن اللي احنا كنا بناخده في الويف، او يعني هي احنا شرح حته اكتر من الالكترومagنetics، يعني احنا هنتكلم عن properties الميديم اللي احنا ماشيين فيه. يعني احنا اصلا ماكسويل equations الحلول اللي احنا كنا وصلنا لها في الالكترومagnetics دي هو كان حاطط شويه افتراضات كده هي اللي محدده ان الايكويشنز دي valid. لو في اي حاجه من الايكويشنز دي اتغيرت، اللي هو اي حاجه من الكونديشنز دي اتغيرت، فانا عندي الايكويشنز اللي احنا كنا وصلنا لها قبل كده اللي هي الالكتريك والمagnetic فيلد هتتغير هي كمان. فاحنا ايه الكونديشنز او البروبرتيز اللي هي محدده لي الماتيريال اللي احنا بنتكلم عليها؟ اول حاجه عندنا ان احنا عندنا الميديم اللي احنا لازم نبقى ماشيين فيه ده يبقى تايم انفاريانت. ان انا لو مثلا الويف بتبروباجيت في ميديم 1 مثلا، ما ينفعش ان انا دلوقتي ببروباجيت شايفه مثلا فيلد بطريقه معينه وبعد كده اجي ابعت نفس الويف بنفس الباور بنفس كل حاجه في نفس الميديم كمان 5 دقائق والاقي الويف اتغيرت. لازم تبقى تايم انفاريانت، ان انا ما عنديش اي حاجه بتاعت البروبرتيز بتاعت الويف هتتغير مع تغير التايم. انا عندي دايما مع التايم الويف هي يعني طول ما انا ببعت نفس الباور هتفضل نفس الويف. فدي كده اول بروبرتي عندنا. تاني بروبرتي عندنا ان احنا بنقول ان احنا الميديم اللي احنا ماشيين فيه ده بيبقى non dispersive. non dispersive يعني ايه؟ ان هو ما الريسبونس بتاع الميديم مش بيختلف مع الفريكونسي. هو يعني ايه dispersion اصلا؟ dispersion ان هو بيحصل توزيع او تشتت للويف. فده معناه ايه؟ ان احنا بنقول مثلا ان احنا عمرنا اصلا عامه في الترانسميشن عمرنا ما بتبقى مبعوثه اللي هو فريكونسي واحده بس، ما تبقاش حاجه مونوتونيك اللي هي فريكونسي واحده بس المبعوثه. دايما بيبقى في باند ويدث صغير، مهما كان صغير ستيل في باند ويدث، ففي كذا فريكونسي مبعوثه قريبين من بعض. فانا لو عندي ميديم ديسبيرسيف هلاقي مثلا ان اللي في فريكونسي 1 هيوصل بسرعه، واللي في فريكونسي 2 هيوصل بسرعه، واللي في فريكونسي 3 هيوصل بسرعه. فبدل ما هم مثلا في مثلا ان انا كان عندي هنا دي F1 F2 F3 اتحركت في ميديم معين. هنا ده الميديم بتاعنا. لو الميديم بتاعي ده dispersive فككم من دي عشان مضايقني الخط، هلاقي مثلا ان انا عندي F3 دي هتوصل هنا، و F2 مثلا هتوصل هنا، و F1 هتوصل هنا. بدل ما هم كانوا ماشيين مثلا في بينهم distance معينه وماشيين بسرعه معينه، حصل تشتت للويف، ما بقتش نفس الويف، ما بقتش المسج واصله نفس الحاجه، شكلها اتغير.
معنى كده ان حصل لها dispersion. فاحنا لما نكون بنتكلم عندنا properties الميديم بتاعتنا بنقول ان احنا عندنا medium non-dispersive، ان انا frequency 1 لما هتتحرك بنفس السرعه اللي هيتحرك بيها frequency 2 اللي هيتحرك بيها frequency 3. ثالث حاجه عندنا ان انا الميديم بتاعي ده homogeneous، يعني انا الميديم بتاعي كله انا شايفاه نفس الحاجه. ما ينفعش مثلا ابقى ماشيه في الحته دي، لا ما بقاش مثلا ابقى ماشيه في dielectric slab، ما ينفعش ابقى ماشيه في بوينت معينه شايفه ابسلون وبعدها بخطوتين الاقي ابسلون مختلفه. لازم يكون homogeneous medium، ان انا شايفه ابسلون واحده في الدايلكتريك كله، مش هينفع ان انا اشوف كل خطوه اشوف ابسلون مختلفه. معنى كده ان احنا عندنا الابسلون والميو والسيجما مش فانكشن في البوزيشن بتاعي. رابع حاجه عندنا، يعني دي انتم مش هتدخلوا فيها قوي بس دي برضه تبقوا عارفينها، ان احنا الميديم بتاعنا بيبقى لينير. يعني ايه لينير؟ احنا عندنا حاجه في الماتيريال بيبقى اسمها polarization density، ان هو احنا I think اخدتوها في الالكتروستاتكس، ان هو لما يبقى الالكتريك فيلد او المagnetic فيلد ماشيين في ميديم معين، اي ميديم بيبقى فيه تشارجز الكترونز والدنيا دي كلها، فهو بيعمل لي دايبول مومنتس، ان انا بدل ما هما كانوا مثلا الحاجات جنب بعض بتعمل دايبول. فالمفروض ان دي معناها polarization density، ان هو قد ايه من الميديم هيعمل دايبول. فاحنا بنبقى عايزين الريليشن دي تبقى لينير. يعني دي انتوا لو مش فاكرين الكلام ده من الكتروستاتكس عادي يعني عدوها، مش دي مشكلتنا ومش هتدخلوا فيها خالص يعني. اخر بروبرتي عندنا ان احنا بنقول ان الميديم بتاعنا ده ايزوتروبيك. يعني ايه ايزوتروبيك؟ ان احنا عندنا بقول مثلا لو انا داخله الميديم بتاعي من اليمين للشمال، هو لو انا داخلاه من الشمال لليمين. يعني انا لو ماشيه داخله الميديم من اليمين، الالكتريك فيلد والمagnetic فيلد ده هيتاثروا نفس التاثر لو انا داخله من الناحيه الثانيه. مش هيفرق معايا ايه الدايركشن بتاع الالكتريك فيلد والمagnetic فيلد بتوعي. ولو تفتكروا في لاب الالكترومagنetics الاكسبيرمنت اللي بتاعت الاس دبليو ار، كان في بيبقى في الاول كده بعد الجان اوسيليتر على طول كان بيبقى في حاجه كده اسمها ايزوليتر، اللي هي بتعدي لي الباور في اتجاه ما بتعديهاش من الاتجاه التاني عشان ما نحرقش الجان اوسيليتر. فده حاجه، ده اكزامبل لحاجه مش ايزوتروبيك، ان هو بيعدي في اتجاه وما بيعديش في اتجاه تاني. لو كان الايزوليتر ده ايزوتروبيك عادي كان خلاص المفروض اللي يبقى داخل من ناحيه يبقى هو نفسه يدخل من الناحيه التانيه، ما يبقاش فيه اي اختلافات. حد عنده مشاكل في الحته دي؟ هو ليه الميديم العادي ممكن يدخل اتجاه واحد يعني؟ ايه تاني كده معلش؟ ليه في الميديم العادي ممكن يبقى فيه اختلاف لو السيجنال جاي له من الناحية دي أو من الناحية دي؟ لا المفروض الميديم العادي ما يبقاش فيه اختلاف. تمام. يعني ان هو الكيس انها تبقى حاجه انايزوتروبيك اللي هو مش ايزوتروبيك، دي كيس سبيشال وفيها شغل كتير عشان توصل لانها تبقى حاجه كده. يعني ان انت تبريك ان هي تبقى ايزوتروبيك دي تحتاج شغل، مش يعني في بس اي ميديم عادي المفروض ايزوتروبيك. تمام. اوكي، بعد كده ندخل في الباوندري كونديشنز. احنا لو عندنا ميديم 1 ميديم 2، فبقول ان احنا عندنا عند الباوندري بتاع التو ميديمز دي، بقول ان انا عندي اللي هي normal electric flux density والmagnetic flux density، وعندي tangential electric field وmagnetic field. فانا في الجنرال كيس انا ما عنديش اي معلومات عن medium 1 او medium 2، بقول ان انا عندي tangential component بتاع electric field في medium 1 equal tangential component بتاع electric field في medium 2. وبقول ان انا عندي المagnetic field التانجنشال في medium 2 minus المagnetic field التانجنشال في medium 1 equal current density. وبقول ان انا عندي electric flux density في medium 2 minus electric flux density في medium 1 equal charge density بتاعتي. وعندنا magnetic flux equal magnetic flux عادي. ده كده الجنرال كيس. ففي السبيشال كيس اللي عندنا احنا عندنا او سبيشال كيس ان احنا عندنا dielectric interface. ان انا بقول ان انا عندي medium 1 ده perfect dielectric وميديوم 2 ده perfect dielectric. فانا في كيس زي دي بقول ان انا عندي التانجنشال كومبوننت بتاعت الالكتريك فيلد equal
والtangential components بتاعت المagnetic field equal. دي كده اول كيس عندنا. تاني كيس عندنا لو انا عندي تاني medium dielectric بس اول medium perfect electric conductor. فمعنى perfect electric conductor ان هو مفروض اي حاجه perfect conductor يبقى ما عنديش اي field جوه الكوندكتور. فمعنى كده ان انا عندي tangential component بتاع electric field ومagnetic field في medium 1 equal 0. وعشان احنا عندنا tangential component بتاع electric field في medium 2 equal tangential component بتاع electric field في medium 1، فكده عندنا tangential component بتاع electric field في medium 2 برضه بزيرو. اللي متبقي لنا او اللي احنا محتاجينه بعد كده هيبقى لنا ان احنا عندنا tangential component بتاع المagnetic field في medium 2 هيبقى equal الcurrent density. الكيس الثالثه بقى لو انا عندي medium 1 ده perfect magnetic conductor مش perfect electric conductor، فهيبقى نفس الكلام بالظبط. الفرق ان احنا هيبقى عندنا المagnetic field اللي هو اللي هيبقى tangential component بزيرو، والelectric field tangential component medium 2 هيبقى equal المagnetic current density. دي حته مش هتدخلوها قوي، بس انتوا بس محتاجين معلومه ان هو perfect electric هي perfect electric يعني انا عندي electric field tangential بزيرو، perfect magnetic يبقى انا عندي tangential بتاع magnetic field هو اللي بزيرو. دي المعلومه اللي انتوا محتاجينها من الكلام ده كله. هو ايه بيرفكت ماجنتيك ده؟ هو مش البيرفكت الميتال. magnetic قول. مش الميتال اللي هو بيرفكت بيوصل الكتريك فيلد ومagnetic فيلد، ولا انا مش فاهم؟ البيرفكت magnetic conductor دي حوار تاني كده، عشان كده بقول لكم مش لازم تدخلوا فيه، تطلعوا بالمعلومه دي. يعني انتوا البيرفكت electric conductor اللي هو زي الكبر الحاجات دي ده البيرفكت electric conductor. البيرفكت magnetic conductor دي حاجه تانية مش اصلا مش موجوده natural قوي، يعني هي حاجه artificial بتبقى، فمش موضوعنا يعني، ده ليفل اعلى فمش موضوعنا. بس عايزاكم تطلعوا بالمعلومه دي ان احنا لو perfect magnetic conductor يبقى عندنا التانجنشال فيلد بتاع التانجنشال magnetic field هو اللي بزيرو. تمام. بعد كده احنا كنا في الالكترومagنetics حلينا الويف equations بتاعتنا، ان احنا كان عندنا ده سكوير الكتريك فيلد بلس اوميجا سكوير ميو ابسلون في الاي ايكوال زيرو، ونفس الكلام للمagnetic فيلد. فكنا قلنا ان احنا في كيس ان احنا شغالين لوسز، معنى كده ان احنا عندنا الميو والابسلون كلهم ريل فاليوز اللي هو ميو داش وابسلون داش بس، وعندنا الكي اللي هو propagation constant equal اوميجا ثروت ميو ابسلون. واحنا عندنا الالكتريك فيلد اللي هنا ده ممكن يكون ليه كومبوننت اتجاه الاكس، ممكن يكون ليه كومبوننت اتجاه الواي، ممكن يكون ليه كومبوننت اتجاه الزد. ونفس الكلام للماجنتيك فيلد، ده بيحكمها ايه بقى ان هو يكون امتى عندي كومبوننت في الاتجاهات دي. دي اللي انتوا هتدخلوا فيها اي ثينك من المحاضره الجايه بقى، ان انتوا يكون عندكم تي اي ام ويف او تي اي ويف او تي ام ويف. تي اي ام ويف معناها انكم عندكم كومبوننت واحد بس في دايركشن اوف propagation، اللي هو لو مثلا عندي propagation في دايركشن زد يبقى انا هيبقى عندي اي زد بس وعندي اتش زد بس. تي اي معناها ان انا عندي سوري معلش انا لخبطت. تي ام معناها ان انا ما عنديش الكتريك ومagnetic فيلد في الدايركشن propagation. فلو propagation في اتجاه زد يبقى عندي اي اكس وعندي اتش واي، ما عنديش اي زد وما عنديش اتش زد. سي اي يعني transverse electric معناها ان انا ما عنديش electric field في direction propagation، يعني انا مش هيبقى عندي component الاي زد بس هيبقى عندي component الاتش زد. تي ام اللي هو transverse magnetic معناها ان انا ما عنديش component الاتش زد بس عندي component الاي زد. دي لسه برضه هندخل فيها بديتيل من السكشن الجاي ان شاء الله. بس ده مش عكس اللي احنا كنا شغالين بيه في الالكترومagنetics، الاي كروس الاتش دايما بتساوي الدايركشن بروباجيشن، هو دايما كلهم بيربنديكولار على بعض. ما احنا في الالكترومagنetics كان شغلنا كله تي ام. اوكي. فاحنا دلوقتي عندنا برضو ريليشن بتربط الاتش بالاي والاي بالاتش. انا عندي المagnetic field equal k على j اوميجا ميو في direction of propagation cross الاي. احنا ده برضو دي cases التي ام، احنا كده لسه ما دخلناش في الحاجات التانية، احنا بنتكلم تي ام ومعانا ان في هنا j، يعني احنا بنتكلم في الكيس اللوسي.
وعندنا electric field equal negative j omega mu على k في ال direction of propagation cross ال h. آخر حاجة كانت معانا في الحتة دي كان معانا كام wave property كده كنا محتاجين نبقى عارفينهم. أول حاجة الphase velocity بتاعتي اللي هي ال velocity بتاعت الwave بتاعتي الميديان، فدي كانت بتبقى أوميجا على k أو 1 على روت ميو إبسلون. تاني حاجة عندنا كانت ال intrinsic impedance بتاعت الwave اللي هي relation between ال electric field magnitude وال magnetic field magnitude، وكانت أوميجا ميو على k. آخر حاجة عندنا الويف لينث بتاع الويف في الميديان، وده بيبقى الفيز velocity على الفريكونسي أو 2 باي على k. دي كده الرولز اللي احنا محتاجين نبقى عارفينها من حتة الالكترومagنetics. دي مسألة من شيت 1. شيت 1 شيت ريفيجن كده يعني مش بيدخل في امتحانات ولا كويزز ولا أي حاجة، بس هو في كام مسألة كده من حاجات الالكترومagnetics ريفريشنج، فهحل منهم مسألتين يعني حتى مش هنحله كله. هو بروبلم 2 بيقول ان احنا عندنا بلين ويف مدينا الفريكونسي بتاعتها، وبيقول ان هو ماشي في لوسلس ميديوم، ومديني الفيزر ايكويشن بتاعت المagnetic فيلد، ومديني الامبليتيود بتاع الالكتريك فيلد، وعايز بقى كل ديتيلز الويف بقى اللي هي البيتا والايتا واللامدا وكل الحاجات دي. فاحنا اول حاجه عندنا وفعلا نجيبها هي البيتا. احنا عندنا البيتا اللي هي propagation constant، هي اللي بتبقى في التيرم propagation بتاع الويف ده اللي هو e بار نيجاتيف j بيتا زد. فاحنا عندنا البيتا equal 25 فراد per meter. تاني حاجة هو طالبها هو طالب الإيتا. الإيتا هي relation between electric field والmagnetic field. فاحنا معانا الماجنتيود بتاع electric field محتاجين نجيب الماجنتيود بتاع المagnetic field. فاحنا الجزء ده عشان هو imaginary فاحنا هنحتاج ان احنا نجيب اللي هو resultant بتاعه اللي هيبقى 4 square plus 10 square كله معمول له root، وألاقي ان انا عندي كان المagnetic field in two direction، فبرضه هحتاج اجيب له resultant بتاعه اللي هو هيبقى 2 square plus 1 square وكله معمول له root. فلما احسبها هلاقي ان انا عندي ماجنتيود المagnetic field بتاعي equal 24.08 امبير بير متر. فهو كان طالب الايتا، فاحنا عندنا الايتا هي الالكتريك فيلد على المagnetic field، فهلاقي ان انا عندي الايتا 62.3 اوم. بعد كده كان طالب معانا اللامدا هي 2 باي على k اللي هي البيتا اللي عندنا، بس احنا اوريدي عندنا البيتا، فهلاقي ان انا عندي اللامدا equal 0.25 متر. وبعد كده هو كان عايز الميو ار والابسون ار. هو في المساله دي ما قاليش ان انا ماشيه في نون ماجنتيك ميديوم، ما قاليش ان هو اير، ما ادانيش اي بروبرتيز عنه، فهو عايز يعرف الميو ار والابسون ار. فاحنا اول حاجه نقدر نجيب الميو ار، عشان احنا جبنا الايتا وعارفين ان احنا عندنا ايكويشن الايتا هي اوميجا ميو على كي. فاحنا معانا الكي اللي هي البيتا اللي هي 25، ومعانا الاوميجا اللي هي 2 باي في الفريكونسي، وفاضل لنا الميو اللي هي ميو نود في ميو ار. فلما اعوض في الايكويشن دي هلاقي ان انا عندي ميو ار equal 1.315. وبعد كده هو عايز يحسب الابسون ار، فاحنا عندنا الابسون نقدر نجيبها برضه من ايكويشن الايتا، ان احنا عندنا الايتا برضه بنقول ان هي عباره عن ميو على ابسون. فاحنا خلاص بقى معانا ميو نود وميو ار ميو ار، ومعانا ابسون نود نقدر نجيب ابسون ار. حد عنده مشكله في المساله دي؟ اوكي تمام. كده احنا خلصنا الحته بتاعه اللي هي الويف. هندخل حته صغيره برضو ترانسميشن لاين ثيوري. احنا كنا اتكلمنا في الترم اللي فات ان احنا لما يكون عندنا ترانسميشن لاين طوله طوله اقدر اقارنه بالويف لينث بتاعي، فساعتها بلاقي ان انا في كاركترستيك امبيدنس للترانسميشن لاين ده، ان انا بلاقي ان انا اللاين بتاعي ده اقدر اقسمه سكشن طولها دلتا زد. السكشن دي بيبقى فيها ار داش وال داش وسي داش وجي داش. الار داش اللي هي الكاركترستيك ريزيستنس بتاعت اللاين، الداش الكاركترستيك اندكتنس، السي داش كاركترستيك كاباسيتنس، وجي داش الكاركترستيك كوندكتنس. عندنا الار داش والجي داش هما اللي بيمثلوا اللوسز بتاعت اللاين بتاعي.
عندي الار داش بتمثلي اللوسز اللي هو الكرنت والفيلد اللي ماشي جوه اللاين ذات نفسه، والجي داش يعني ممكن نقول عليها اللي هو radiation losses، او ان هو اللي between the two lines، لان احنا جاي كده في لاين رايح بيبقى في لاين راجع يعني. فاحنا عندنا بيبقى عندنا الجاما اللي هي الكومبلكس propagation constant، تبقى عبارة عن روت r داش بلس j اوميجا l داش في g داش بلس j اوميجا c داش. ده كده في الجنرال كيس. احنا غالبا في حته الترانزيشن لاينز نبقى بنتكلم في lossless cases، فاحنا عندنا بنقول ان احنا عندنا ال r dash equal 0 وال g dash equal 0. فالcomplex propagation constant ده هيرسى على البيتا بس، اللي هو الجزء الايماجيني بس، اللي هو اوميجا فروت ال سي. وعندي اقدر اكتب الايكويشنز بتاعت الفولتج والكرنت بتاعي، ان انا عندي في بوزيتيف اللي هو فولتج في الاتجاه البوزيتيف بلس فولتج في الاتجاه النيجاتيف، وعندي الكرنت جزء في الاتجاه البوزيتيف وجزء في الاتجاه النيجاتيف. وبندفاين الكاركترستيك امبيدنس بتاعت اللاين بتاعي ده ان هو relation between الفولتج في اتجاه البوزيتيف والكرنت اللي في اتجاه البوزيتيف، اللي هنعوض بيها هنلاقيها انها equal L على C. ده كده الكاركترستيك امبيدنس بتاعت اللاين. بعد كده يعني ده احنا كنا بنتكلم على اللاين وهو اللاين لوحده، مش ببص على حتة الترمينيشن. لما نيجي نوصل بقى لاخر اللاين وحطينا لود، فانا هلاقي ات لود بيحصل عندي جزء ريفلكشن. يعني انا كان عندي الكتريك عندي فولتج ماشي في الدايركشن البوزيتيف ده، لما يلاقي هنا لود، لما يلاقي اختلاف في الامبيدنس بتاعتي فيحصل ريفلكشن. الريفلكشن ده بيتحسب ازاي؟ ان انا بلاقي ان انا عندي الجاما هي زد ال ماينس زد نود على زد ال بلس زد نود، او هي relation between الجزء الريفلكتد على الجزء الانسيدنت. فانا دلوقتي لو عايزه اجيب بقى خلاص، يعني احنا دلوقتي عرفنا ان احنا بعد ما حصل ريفلكشن عندنا بيحصل standing wave. فانا لو عايزه اجيب equation الفولتج at any point on the line بقى بعد ما حصل reflection، هكتب الايكويشن بتاعتنا، هلاقي ان احنا عندنا ال V at negative L، لان احنا دايما بنبقى بنديفاين اللود عند Z equal 0، واي حته في اللاين بعد كده بنبقى ماشيين في اتجاه النيجاتيف Z. فقول ان انا عندي ال V في النيجاتيف L equal ال V positive E باور J بيتا L بلس جاما في V positive E باور negative J بيتا L. ونفس الكلام للكرنت، بس الفرق ان احنا هنا عندنا الكرنت ال I negative equal negative V negative، يعني احنا هنا يعني عندنا دي ماينس مش بلس. فدلوقتي لو عايزه اجيب الامبيدنس، مش اللود بقى وزد نود، عايزه اجيب الامبيدنس عند اي بوينت على اللاين بتاعي، فهقول ان انا عندي الامبيدنس هي relation between الفولتج والكرنت اللي هو V negative L و I negative L. فهلاقي ان انا عندي equation الامبيدنس هي Z نود في ZL plus J Z نود tan بيتا L على Z نود plus J ZL tan بيتا L. وهلاقي ان انا بسبب الريفلكشن والستاندنج ويف اللي حصل ده، فانا اقدر اديفاين الفولتج ستاندنج ويف ريشيو اللي هي 1 بلس جاما على 1 ماينس جاما. نحل مسألة سريعة كده على الترانسميشن لاين وبعد كده خلاص ما سيبكم تروحوا عادي. باشمهندسة ممكن نرجع باشمهندسة سلايد الايكويشن بتاعت الاي هي تقريبا مش ناقصة في تاني واحدة ان انا اقسم برضو على الزد. المفروض هنا في زد نود. ايوه سوري. تمام. هل كان بيسأل كان نفس السؤال؟ كنت هقول كده برضه. ماشي كده. اوكي، البروبلم اللي معانا بيقول ان احنا عندنا incident voltage wave، مدينا الكاركترستيك امبيدنس بتاعت اللاين وبيقول لي ان هو lossless، ومديني الفيز فيلوسيتي بتاعت الويف، ومديني الايكويشن بتاعت الفولتج بتاعي. فاول حاجه طالب الاوميجا. فاحنا عندنا الاوميجا نقدر نجيبها من الفيز فيلوسيتي، يعني احنا عندنا الفيز فيلوسيتي وعندنا البيتا، هو مديهاني هنا. فعندي الفيز فيلوسيتي هي الاوميجا على البيتا، فاقدر اجيب الاوميجا هي هنلاقيها انها 2 باي تايمز 10 باور 8 راد بير سكند.
تاني حاجة كان طالبها، كان طالب ان هو عايز equation الكرنت. فبكل بساطة احنا عندنا الكرنت هو الفولتج على الامبيدنس، فهعوض على طول تعويض مباشر، هلاقي ان انا عندي الكرنت equal 4 كوزين اوميجا تي minus باي زد. بعد كده بيقول لي ان انا لو عند زد اكبر من 0 حطيت لود قيمته 50 بلس جي 30 اوم. اول حاجه بيبقى طالب الجاما بتاعتنا. احنا عندنا الجاما هي زد ال ماينس زد نود على زد ال بلس زد نود، فعادي هنعوض فيها، هنلاقي ان احنا عندنا الجاما equal 0.29 والفيز بتاعتها 73.3 degrees. بعد كده اول حاجه كان طالبها، كان طالب equation الفولتج. فاحنا دلوقتي هو كان مدينا equation الفولتج اللي هو الانسيدنت. دلوقتي عشان هو شال جزء من اللاين وحط مكانه لود، فبقى عندي ريفلكشن، فبقى عندي جزء ويف انسيدنت وجزء ويف ريفلكتد. فاحنا عندنا ماجنتيود الجزء الريفلكتد هو الفولتج الانسيدنت في الجاما بتاعتنا. فهلاقي ان انا عندي equation الفولتج هتبقى 200 اللي هي كانت اوريدي موجوده في اي باور نيجاتيف جي باي زد، وهنلاقي ان احنا عندنا في بوزيتيف في الجاما هي 58 والفيز بتاعت الجاما دخلت هنا عادي فوق. بعد كده بيطلب هو عايز الفولتج لما يكون عندي زد equal negative 2.2 متر. فانا هنا في الايكويشن دي مجرد بس هشيل الزد وهعوض مكانها ب 2.2 وخلاص بتتحل على الايكويشن عادي، مش هنعمل فيها حاجه تاني. فده كده الفولتج عند distance negative 2.2 متر من اللود. خلاص كده يا جماعه خلصت السكشن، كفايه عليكم النهارده. يعني كان عندكم ماده ايه الصبح؟ الكترونيك سيركت. electronic circuits. مين الدكتور؟